ازيكم يا اصدقائي؟ الحقيقه وانا بدعبس الفتره اللي فاتت على البلجنز اللي انا محتاج انزلها، خدت بالي ان في مكان فيه بلجنز كتيره جدا فيها ترانزيشنز وساوند افكتس وحاجات تانية كتير، وكل دول كان الموقع بقدمهم ببلاش، والموقع هو موشن برو. وفي الفيديو ده هنشوف هنقدر ننزلهم ازاي ونعمل لهم سيت اب كمان. وقبل ما نروح للموقع ونشوف هننزلهم ازاي وكده، عايزكم بس تعملوا لايك وسبسكرايب عشان نوصل 10000 مشترك ان شاء الله الفتره الجايه. ويلا بينا نشوف هنعمل ايه. طب يا اصدقائي، اولا هتلاقوا لينك الموقع ان شاء الله موجود في الديسكريبشن تحت. كل اللي احنا هنعمله بعد ما نفتح الموقع بتاع موشن برو ان احنا هنيجي على الخانة بتاعت برودكتس دي وندوس عليها. بعد ما يفتح لنا الصفحة بتاعت برودكتس هنيجي للحتة بتاعت سورت باي دي وندوس عليها، ونجيب من low price to high price. هيظهر لنا هنا كل البلجنز اللي موجودة على الويب سايت اللي ببلاش، زي ما انتوا شايفين كده قيمتها $0. طب تمام، فلنعتبر مثلا ان انا البلجن دي عجباني مثلا، فعايز انزلها واستخدمها. هدوس عليها كده، هندوس هنا على add to cart، هنحط هنا الايميل بتاعنا. بعد ما حطينا الايميل بتاعنا هندوس على get continue without adding. طيب بعد ما عملنا تشيك اوت وحطينا الايميل بتاعنا، ادي فتح لنا الصفحة دي اهو. لما نيجي نعمل داونلود بقى للبلجن هندوس على كلمة داونلود دي، وهنلاقي هنا هو حاطط لنا لينك المفروض ندوس عليه عشان نعرف ازاي نستخدمها. وهنا طبعا لو عايزين نقيمها وهكذا، وهنا تحت هيبقى حاطط لنا اللايسنس كي اللي هو الكود اللي بيتحط عشان نبتدي نشغل البلجن دي، وهنشوف في المرحلة الجاية هنحطه فين. طيب يا اصدقائي، وقبل اي حاجة احنا لازم يكون عندنا الاكستنشن بتاعة الموشن برو ذات نفسها عشان نقدر نحط عليها البريسيتس او البلجنز اللي موجوده من الموقع بتاعه. وفي طريقتين علشان احنا نعمل لها انستول عندنا. اول طريقه وهي عن طريق الادوب كلاود، هنفتحه هنروح للحته بتاعه بلجنز ونسيرش على موشن برو ونعمل له انستول من جوه، وبكده هينزل لنا جوه الاكستنشنز جوه الابلكيشن بتاع بريمير برو. اما الطريقه التانية وهي الطريقه المانيوال، وهي ان احنا بننزل فولدر زي ده كده وبنعمل له اكستراكت. خش هنلاقي الفولدر شكله عامل كده، هناخده كله كوبي، ناخده كله كوبي من هنا، وهنروح على السي، هنروح على بروجرام فايلز، وهنروح على ادوبي، هنروح بعدها على ادوبي بريمير، وهنروح على الفولدر بتاع سي اي بي، وهنروح على اكستنشنز ونعمل له بيست هنا. وطبعا عشان انا عامل له انستول قبل كده فهو عندي هنا من ضمن الاكستنشنز. المهم دلوقتي هنروح على البرنامج، هنيجي هنا للقائمة بتاعت ويندو وننزل على اكستنشنز، هنلاقيه ظاهر لنا هنا موشن برو، هندوس عليها هيفتح لنا الصفحة دي. هندوس على install a package، هتفتح لنا الصفحة دي. فاكرين من شوية لما نزلنا ال80 بريست من الموقع؟ احنا هناخد الفولدر ده وهنعمله drag and drop هنا، وهو ده الفولدر. والفولدر لازم تكون الصيغة بتاعته mbr. هناخده كده وهنروح على البريمير ونحطه هنا. دلوقتي هو بيثبت لنا الباكج اللي احنا نزلناها، وهنا بقى هيطلب مننا الكود اللي هو اداهولنا من شوية، اللايسنس كود، هنحطه هنا، ندوس تشيك كود. كده بقى عندنا مجموعة من الانتقالات اللي احنا لسه منزلينهم من شوية من على الموقع. وهكذا بقى الموضوع ينطبق على بقية البريسيتس والترانزيشنز والساوند افكتس الموجودة جوه الموقع، سواء اللي بفلوس او المجانية. لو احنا عايزين نستخدم حاجة منهم هنعمل ايه؟ فلنعتبر مثلا ان انا عايز اطبق الترانزيشن دي على الفيديو بتاعي، فانا هعمل كده سيلكت للفيديوهين اللي انا عايز اعمل ما بينهم ترانزيشن، واجي عليها واقوم دايس ابلاي، وزي ما انتوا شايفين كده الترانزيشن اتحط. والموضوع ينطبق على بقية الترانزيشنز وبقية الحاجات اللي موجودة جوه الملف اللي احنا لسه منزلينه ده. وبس كده يا اصدقائي، لحد هنا ويكون فيديو النهاردة خلص. لو عجبكم الفيديو ده واستفدتوا منه ما تنسوش اللايك والسبسكرايب، ونتقابل في الفيديوهات الجاية ان شاء الله. سلام.